اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد على نعمة الأمن في الأوطان، اللهم لك الحمد على نعمة العافية في الأبدان. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم لك الحمد بكل اللغات، اللهم لك الحمد بجميع اللهجات، اللهم لك الحمد بعدد قطر السماء، اللهم لك الحمد كلما حمدك الحامدون، لك الحمد كلما غفل عن حمدك الغافلون، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد على نعمة العافية في الأبدان، ولك الحمد على نعمة الأمن في الأوطان. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل اللهم عليه في الآخرين. اللهم صل عليه في ملائك الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا يا ربنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك سبحانك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم يا واصل المنقطعين صلنا إليك، اللهم هب لنا عملا صالحا يقربنا إليك. اللهم خذ بأيدينا إليك، اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم شفعنا بشفاعة القرآن، اللهم زينا بزينة القرآن، اللهم ألبسنا بخلعة القرآن، اللهم نور قبورنا بنور القرآن، اللهم اجعل القرآن شافعا لنا يا رب العالمين. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر
أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي ألسنتنا نورا وفي أسماعنا نورا وفي أبصارنا نورا ومن فوقنا نورا ومن تحتنا نورا وعن أيماننا نورا وعن شمالنا نورا، واجعل في أنفسنا نورا وأعظم لنا نورا واجعلنا نورا. اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم جازهم عنا خير الجزاء. اللهم واهد شباب المسلمين، اللهم واهد شباب وبنات المسلمين. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين يا رب العالمين. اللهم إن لنا إخوانا مسهم الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم كن لإخواننا المستضعفين المسلمين في كل مكان. اللهم إنهم حفاة فاحملهم وضعفا فقوهم وفقراء فأغنهم ومظلومون فانصرهم يا ناصر المستضعفين ويا جابر المنكسرين يا منجي المؤمنين. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم وامكر لهم ولا تمكر عليهم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا غائبا إلا رددته ولا محروما إلا أعطيته ولا طالب علم مسلم إلا وفقته برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم جنبنا الرياء. اللهم طهر أعمالنا من الرياء وقلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وعيوننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أدخلهم في رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا ولسائر المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قنا عذاب النار يا رب العالمين. رب اجعلنا لك ذكارين لك شكارين إليك واهبين. تقبل يا رب توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا وعافنا واعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا وقفنا ببابك فلا تردنا خائبين ولا من خزائن جودك محرومين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.